السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم أيها المتابعون الكرام في قناة الأستاذ نور الدين عزام التعليمية، أستاذ محاضر بجامعة الإخوة منتوري قسنطينة. كما بدينا هذه السلسلة في الفيديو السابق عن كيفية إنشاء حساب على منصة الزوم، اليوم إن شاء الله راح نتعلموا كيفاش نديرو نبروغراميو une réunion sur la plateforme Zoom، كيفاش نديرو une réunion. Donc بعد ما نفتحو le compte نتاعنا رايحين نروحو le profil. بعد le profil رايحين نروحو programmer une réunion، كليكيو عليها. Donc تفتح لي la plateforme تاع الزوم. Donc بعد ما كليكيت على programmer une réunion يجوني les paramètres لهنا تاع la réunion. Donc عندي le sujet، donc la réunion تاعي مثلا نسميها cours MDF simule كانت لي في ال huit. هنا la description c'est pas obligatoire، en ligne. MDF. يقول لي quand يعني متى la date. Donc اليوم حنا le 31 octobre، donc نشونجيها كي هنا نديرها مثلا lundi le 2 novembre à 8h du matin. Généralement la durée نخليها 1 heure. كما تعرفوا هنا بلي الازمان تاع الكورونا الزوم هذا ولا gratuit، يمدلك 40 دقيقة، يعني limité ب 40 minutes. نقدروا يعني نديرو 40 minutes ونعاودو نزيدو ندخلو la réunion يعني وحده اخرى 40 minutes لهنا. Donc توقيت GMT+1. هنا réunion périodique يعني par exemple chaque jour، يعني pour les responsables ولا يقدروا يدير chaque jour، يعني la réunion عنده يعني chaque jour، يعني مرة واحدة chaque jour كل يوم. Bon يقدر يديرها chaque semaine par exemple، عاود مثلا مرة chaque lundi، chaque lundi، chaque mardi، نهار اللي تحب cocher تعطيلو la date تاع la date de fin، يعني وقتها تخلص، يعني chaque semaine حتى la date الاخر تاعها. تقدر ديرها mensuelle يعني في الشهر، تقدر ديرها يعني ما عندهاش une date. Donc هنا ربما راح نحي هذه périodique. بعدها نجي l'ID هنايا de la réunion، نقدر نديرو اوتوماتيك يجينيريه وحدو، نقدر نديرو يعني personnel و هي هنايا نديرو personnel. هنا le code تاع la réunion، ال code تاع la réunion تقدر تموديفيه كيما تحب. Le code باش يقدروا يدخلوا غير يعني اللي عندهم le code هذا تاع la réunion. هنا la vidéo بالنسبه l'animateur يعني l'enseignant خليه مفتوح. Par rapport les étudiants les participants et désactiver لهم. لانه كون يخليه مفتوح يعني راح تصرا la charge sur la plateforme. هنا les options de la réunion، هنا هذه كي تكوشيها معناتها l'étudiant كي يوصل يقدر يفتح la réunion هذه، يدخل يشارك فيها قبل لا يبدا l'animateur يعني يخدم، يعني قبل la date تاعها. هنا couper le micro des participants à l'entrée، يعني يقدر يكوبي لهم الميكروفون يعني في الاول بعد. وهنا يعني باش نسوفغاردي la réunion تاعي نسوفغارديها sur l'ordinateur local، يعني هذه بعض يعني بعض les paramètres، بعدها يقولو enregistrer. Voilà، تجي هنا les paramètres، sujet اللي هو cours MDR، la description، donc هذه la date يقدر ياجوتيها l'agenda هنايا في جوجل، يعني تكليكي هنايا، surtout اللي عنده مثلا portable ولا يدير الايميل تاعو هنا تريجيسترا automatiquement في l'agenda ولا الياهو ولا ça dépend واش يستعمل. لهنا numéro de la réunion، donc هذا le lien de l'invitation. Donc راح نكليكي عليه يجيني ال page هذا، donc invitation à une réunion، نكليكي على copier l'invitation à une réunion، copier. Donc واش فيه les paramètres تاع la réunion تاعي، شكون l'animateur، le sujet تاعي c'est cours MDF، la date et l'heure de la réunion، هنا le lien تاع la réunion، هنا l'ID de la réunion، وهنا le code يعني le mot de passe. Donc راح نكوبيها، نكليكي على copier ونروح للايميل، هنا نكري الايميل تاعي ونحط يعني coller، نبعثو هنا les étudiants. Donc يعني les participants يقدروا هما يخشوا la réunion هذه، soit portable soit bureau، soit يعني micro bureautique ولا portable ولا ويا يدخل لهاد، يعني مجرد ما يضغط على هاد le lien راح يدخل لها la réunion. Bien sûr la réunion راهي programmée، يعني عندها une date fixée مع l'heure. الى هنا تي الى نهاية هذا الفيديو، نتمنى انه عجبكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس والضغط على زر الاعجاب، والى اللقاء في الفيديو القادم اللي راح نتكلموا فيه على كيفية يعني بدء هذا la réunion، يعني comment commencer cette réunion.